كنجري دغيا كنعيا، ما عنديش السوفل، كنتمشى كنعيا. نوريك في هذا الفيديو هذا احسن طريقه اللي تخليك ما عمرك تبقى تعيا. تبع معايا الفيديو حتى الاخر وطبق هادشي اللي غادي نقول لك، ما عمرك تبقى تحس بالعيا، ومن هنا لقدام اتولي تجري مسافات طوال وما غاديش تحس كاع بالعيا، وغادي تفاجئ في راسك في مده قصيرة. خليكم معايا، مشينا. اول حاجة ابطال هي السبرديله ديالي، ما تكون صغيرة وما تكونش كبيرة، تكون قدي باش تجيني في الجريه مريحه. نحاولوا ابطال تكون السميله شوية عالية باش ما يرجعش داك الضغط على المفاصل ديالي، وما خاصهاش تكون كتتنى بسهولة. وسبرديلتك بحال الدواء ديال رجليك، داكشي علاش خاصك تاكل دواك. There's a universe inside you. So much love to leave behind. اول حاجة نبدا بها هي المشي لمدة ديال دقيقة حتى ل2 دقائق، ونتمشى هي بشوية عليا باش نسالي ديك 2 دقائق ديال المشي البطيء. من تما نبقى غادي وكنهز بشوية ال rythme وكنمشي بسرعة حتى هي ندير فيها دقيقة حتى ل2 دقائق، ومن تما نبدا نجري هي بشوية بشوية عليا. هنا فين كنعلم الجسم ديالي وكنطلع ليه درجه ديال الحرارة هي بشوية بشويه، وما نفاجئوش من الاول بال rythme اللي يكون طالع باش نتفادى حتى الاصابات. ندوزو دابا للوضعيه الصحيحة كيفاش نحط رجلي في الارض. الا حطيت القدم ديالي هو الاول، دوك الصدمات كاملين يرجعوا ليا على ظهري، ولا حطيت القدام ديال رجلي هو الاول، نقدر الى قدر الله تلوى ليا ال cheville. واحسن وضعية كيفاش نحط الرجل ديالي هي الوسط ديال القدم ديالي، حيت الا جريت بقدام او باللور دغيا غتمشي ليا الطاقه. There's a universe inside you. Why are you pushing it away? من بعد ما سخنا وطلعنا النسبة ديال درجه ديال الحرارة في الجسم ديالنا، كندوزو لتمارين الاطالة اللي ضروريين باش كنساعد الجسم ديالي باش يستعد مزيان لهاد التمارين ويحسن ليا حتى الوظائف ديال العضلات والاعصاب وعملية تمثيل الغذاء. There's a universe inside you. You've gotta give it room to breathe. So let the universe excite you. 'Cause that's the way it's meant to be. هنا الوضعية ديال الراس اللي ماشي صحيحه وغادي تعرضك للاصابه، شي واخا يكون عندك السوفل ولكن ما كديرش الوضعية الصحيحة ديال الجري، هنا دغيا تقدر تعيا. والوضعيه ديال الراس كتعتبر من اهم الامور الضرورية. هنا الوضعية الصحيحة ديال الراس ديالي ديما نخليه مستقيم ونبقى نشوف القدام وما نحدرش راسي لتحت باش نتجنب الضغط على الرقبة والكتاف ديالي. وإلا هزيتي راسك اتحس بواحد الراحة في الرقبة وفي الاكتاف ديالك، اتحس بهم مرخيين ومرتاحين وتقدر تجري مسافة طويله. ندوزو دابا الوضعية ديال اليدين والكتاف اللي ماشي صحيحه. شوف كيفاش كنلوحهم بزاف للجناب، حتى اليد اليمين ديالي كتوصل لجهة اليسار، وهنا فين كاين اكبر غلط كيديروه الاغلبية ديال الناس. وما نخليش حتى يدي مدليه لتحت باش ما يتعرضش الذراع ديالي والاكتاف والرقبة للشد. هنا الطريقة الصحيحة ديما كنحافظ على الحركة ديال اليدين ديالي، حيت في الجري الا بغيتي ما تحش بكتافك طاحوا عليك، ديما يدي خاصني نخليهم مرخيين. وشوفوا كيفاش كنحرك يديا القدام واللور ماشي بزاف، وهذه هي الطريقة الصحيحة. كيف ما كتشوفوا معنا ابطال، ديما يديا كتكون بزاوية 90 درجه. هنا الوضعية الغالطه للظهر ديالي، ما خاصنيش نخلي ظهري راجع اللور بحال هكا وصدري دافعو للقدام. صحاب الباره كنشوفكم وعند راسي كنجري مزيان، لا، اكبر غلط هو هذا. هذه هي الوضعية الصحيحه، كنميل الجسم ديالي لقدام باش كنقلل من القوة ديال الارتطام ديال القدم ديالي بالارض باش ما كيطراوش ليا مشاكل في المفاصل ديالي. Reason our minds, it's our time. هنا ندوزو للتنفس. التنفس ديما في الجري كتكون الفترة ديال الزفير طويلة من فترة ديال الشهيق بجوج ديال المرات وحتى لثلاثه. الخطوة الاولى ناخذ الاكسجين ديالي ونحبس النفس في الخطوة الثانية والثالثه. علاش؟ باش كنخلي الاكسجين يستافد منه الجسم كامل، باش كناخذ الاكسجين وكنتخلص من ثاني اكسيد الكربون. وديما خوتي الشهيق تيكون من الانف ديالي، حيت الانف كيحتوي على شعيرات كتصفي لنا الهواء. وما نساوش اخوتي واحد الحاجة الا كنتي كتجري اللي هي الماء، باش كنعطي الجسم ديالي الماء وانا كنجري كيعطيني اكبر قدره ممكنة للاكسجين في الذات. وديما اخر حاجة اخوتي اللي نسالي بها الحصة اللي هي يكونوا بحال هاد التمارين هادو اللي يكونوا تمارين. تيرونفورسيو لينا les muscles ديالنا، باش ماشي انا وليت كنجري مزيان وربيت السوفل ولكن les muscles عندي الله يحسن العوان، ما يمكنش. اللهم نقويهم من دابا باش الا ولا عندي السوفل ديال المسافات اللي طويلة نلقى ال muscle ديالي واقف معايا وما يعياش. وكون متاكد الا تبعتي هاد النصائح كاملين اللي عطيتك وحطيتي النقط على الحروف، ان شاء الله من هنا لقدام غادي تزادك السوفل وغادي ترونفورساو لك les muscles وغادي تصدم في راسك. If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how a touch can cause explosions? Eyes up, are too great to be landed. Too great to be. Up, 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 up. Bien, mon Stas. Let's go. Bam, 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 bam. Bien. Let's go. Up. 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 Let's go. Boom. Boom. Go. Up. Ah! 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 ابطال، كيف ما كتشوفوا معنا هنا كيسالي الفيديو. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا. المهم كلشي تريني، ما تنساش j'aime، subscribe، اللعيبات كاملين ما نوصيكمش عليهم، ونتلاقاو في فيديو جديد. بوش.